ازيكم عاملين ايه؟ انا النهارده جايبه لكم وصفه حلوه جدا لعلاج السعال للاطفال والبالغين والسعال المستمر والناس اللي عندها التهاب شعب هوائيه. وهو كريم الموز، هو مفيد وصحي جدا وكل الاطفال بتحبه وملهوش اي اثار جانبيه ولا ليه اي حاجه في اي مشكله ان هو يتعب المعده ولا اي حاجه. والوصفة ديت اللي كان نشرها موقع هيلث الأمريكي المختص بفوائد الأغذية والعلاجات الطبيعية. الوصفة دي مكوناتها موجودة في كل بيت، مكوناتها سهلة جدا ومتوفرة وما فيهاش أي حاجة يعني صعبة أو مش متوفرة. مكوناتها هي موزتين متقطعين شرايح ومعلقتين عسل أبيض أو سكر بني. ممكن الناس اللي عندها سكر بني تحط سكر بني مفيش مشكلة، و400 ملي من الماء الدافئ، يعني اقل من نص لتر، او ممكن ان انتي تحطي المية لحد ما الموز يتحول لمعجون. دلوقتي انا عندي موزتين قطعتهم شرايح وعندي معلقتين عسل ابيض. هنبتدي نهرس الموز، بس يفضل ان انتي تهرسيه بشوكة خشب او بلاستيك عشان الموز ما يسودش. لو متوفر عندك كويس جدا ان انتي تهرسيه بشوكة خشب او شوكة بلاستيك. انا هفصل الفيديو عشان اهرسه عشان وقت الفيديو وهرجع لكم تاني. دلوقتي انا هرست الموز جامد، رجعت تاني معاكم هرسته جامد بس عشان وقت الفيديو. يفضل ان انتوا تهرسوه يا جماعة بمعلقة خشب او شوكة بلاستيك علشان ما يسودش. وهضيف عليه معلقتين العسل، هضيفهم بمعلقة خشب احسن. يفضل ان انتوا لو عندكم شوكة خشب او بلاستيك تهرسوا بيها احسن علشان ما يسودش منكم. بس انا ضفت عليه العسل وهحاول اقلبه تاني كويس، امزج العسل مع الموز. هحاول بقى احط المية بسيط كده لحد ما اشوف القوام. بس انا حطيت المية عليه يا جماعة، وبعد ما تحطوا المية عليه هتغطوه نص ساعة، وبعد النص ساعة تستخدموه عادي 4 مرات في اليوم معلقة لمدة كل ساعتين معلقة، يعني أربع مرات في اليوم. هتلاقوا الكحة ابتدت تقل مع مرور أيام قليلة جدا. في خلال 3-4 أيام هتلاقوا ان الكحة راحت خالص والحمد لله. وهي وصفة كويسة واتمنى الكل يجربها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الشير واللايك وفعلوا الجرس عشان كل الفيديوهات اللي بعملها تنزل لكم. واشوفكم المرة الجاية على خير.